نسمح لكم والله نقلب العملية السياسية، والله اذا ما تنتهي هاي العملية السياسية، وانا اتعهد الايام قادمه، اذا ما تفنشت هاي العملية السياسية بعد ايام عاتبوني. ثقوا بالله الكريم. تدرون اليوم المشكلة صارت اليوم المشكلة اللي صارت حشد حضور بالقنادر من قبل سياسيين ومسؤولين كتل سياسية واحزاب وتيارات وبالنفاضات وعركات ولوش، لين مخلين السيارة بعد موجوده. قالوا لهم حرقوا السياره، احترقت السيارة تاهو اللي خطفت الدكتورة غالي، وهاي السيارة تاهو كانت فيها كل الادله.